الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا في الجزء الرابع من مثال 216 شابتر 2 اللي هو من كتاب ليلاند بلانك وأنتوني تركين. الشكل اللي قدام حضراتكم شكل متغير، الكاش فلو كاش ان في من وجهة نظر المودع عند السنة الأولانية والسنة اللي بعدها 150 و150 ما تقدرش تعتبر يونيفورم سيريز لأن هذه الإيداعات غير متساوية. صحيح إنها بتبتدي مفيش فيها جاب في الوسط أو مبلغ مش موجود، لكنها غير متساوية. طب إيه طريقة النمط الأولانية؟ نشوف مع حضراتكم مع بعض. الحالة الأولاني واحد بيفكر يقول لك طب ما خلاص أعتبر كل واحد لوحده، هو المطلوب إن إحنا نحسب الفيوتشر فاليو، أعتبرهم 3 سنجل بيمنت مختلفين واروح للنقطه اللي على يمين. انا عندي العلاقه ان عندي بوزيتيف دايركشن والنقطه على يميني تبعد 1.1 اس المسافه. بالنسبه الاولانيه الكاش انفلو الاولاني يبعد مسافه الفرق بين السنه الثالثه والسنه الاولانيه، الثاني يبعد مسافه واحده. الدفعه الاخيره او الانفلو الاخير عند السنه الثالثه هي منطبقه عند التايم تي بتساوي 3، وبالتالي هتاخدها بنفس قيمتها كفيوتشر فاليو. نكتب بقى كايكويشن، هنقول ان اف الفيوتشر فاليو تساوي 100 للايداع الاولاني بعلاقه الاف على البي لان دي البريزنت فاليو بالنسبه للنقطه دي، كوما 10% كوما 2 مسافتين، زائد ال 150 اللي هو الايداع الثاني في علاقة اف على بي كوما 10% كوما 1، زائد ال 150 بتخش في نفسها لان النقطة منطبقة. لو رحت للجدول علاقة الاف على البي، الاف اكبر من البي المعامل هيبقى ب1 وانا عندي على السلم ب2 يبقى 1.1 تربيع اللي هو 1.21 زائد ال 150 انا عندي سنة واحدة يبقى بضرب ال 150 في 1.1 وال 150 الثانية مش هتتضرب حاجة، تضرب في 1 يبقى 100 في 1.21 زائد 150 في 1.1 زائد ال 150 الإجمالي بتاع الفيوتشر فاليو هيطلع 436. دي طريقة الحل الأولاني. تعال نشوف واحد تاني يفكر إزاي يحل هذا المثال. النمط التفكير الآخر بيقول لك طب ما أنا ممكن ده أعمله كسوبر بوزيشن زي ما كنا بنشتغل مثلا في مسائل الاستراكشر. يقول لك ده تجميعة إيه؟ عندي انيوتي يونيفورم سيريز 100 زائد حته هنا 50 وحته هنا 50 باثنين انيوتي صغيرين. الجزء الاولاني هيشتغل يونيفورم سيريز على 3 سنين. طيب والجزء الثاني هتعمل فيه ايه؟ الجزء الثاني ممكن اخده كفيوتشر فاليو لاثنين بريزنت، وده فعلا اللي احنا طريقه التفكير. نقدر نكتب ريكوشن كالاتي. عندي طبعا ما زالت الاي بتساوي 10%، يبقى اف بتساوي 100 على 3 سنين انيوتي، تعتبر انيوتي اضرب في علاقه الاف على الايه كوما 10 كوما 3 زائد ده سنجل والنقطه على يمينه يبقى والمسافه سنه، يبقى بضرب ال 50 في علاقه اف على بي كوما 10% كوما 1 زائد ال 50 المنطبقه بتضرب في 1. يبقى من هنا بخش في الجدول بتاع 10% ل3 سنين هيطلع المعامل 3.31 اضربه في 100. هنا المعامل اف على بي هو 1.1 اضربه في 50 زائد ال 50 يديك نفس رقم 436. واحد تاني بيقول لك طب انا اختار قصه المومنت السيميلاريتي بتاعت الكاش فلو مومنت، وفي الحاله دي اخد البيفوت بوينت عند تي بتساوي 3. طيب تعالى نشوف الاف نازل لتحت والواحد زائد الاي اس 0 وبالتالي هيبقى ماينس اف زائد عندي ال 100 في 1 زائد اي اس فرق المسافه اللي هو التربيع 1.1 تربيع زائد ال 150 بلس في 1.1 اس 1 زائد ال 150 في 1.1 اس 0. كل الكلام ده بعمله صم
وايكويتنج لزيرو. هيديك القصه المعروفه ان الفيوتشر فاليو هو عباره عن تحويلات، نفس الكلام ان انا عندي حاجه في البريزنت كسنجل بيمنت وبحولها للفيوتشر، فهي ما اضافتش شيء ولكنها كطريقه للحل. فعندي ال 150 منطبقه ضرب الواحد زائد ال 150 ضرب الواحد 1 من 10 زائد ال 100 ضرب 1 من 10 ضربين يديني نفس 436. ده اللي لو عايز يكتب، عشان عايز يتاكد ان انت بتكتب الايكويشن في صوره مظبوطه. الله اكبر والعزة لله. طريقه الحل اللي احنا شفناها مع حضراتكم بتاعت البيفوت يتولد عنها ايكويشن ان اف بتساوي 100 اف على بي كوما 10 كوما 2 زائد ال 150 اف على بي كوما 10 كوما 1 زائد ال 150 في 1، يعني ممكن تتكتب زائد 150 تديني الفيوتشر فاليو 436. نشوف طريقة تفكير أخرى بنمط آخر لكتابة المعادلة. واحد تاني قال لك أحول ال A إلى F وأحول ال G إلى A1 ومعنى F1. يعني إيه الكلام ده؟ قال لك زود 50 فوق و50 تحت، وبالتالي تحول ده إلى جريدينت، جزء منه إلى جريدينت، لأن هنشوف مع حضرتك لما أنا زودت ال 50 أصبحت دي 200. بقى الكومنت بتاعي أقدر آخد الأنيوتي 100، يبقى هنا 100 ف100 ف100 زي ما حضراتكم شايفين. يبقى أنا عندي من 0 إلى 3 عند التايم 1 عندي 100، وعند التايم 2 عندي 100 بقى لي 50، وعند التايم تي 3 عندي 100 يتبقى لي 100. يبقى ده الجزء السوبر بوزيشن الاولاني. زائد تعالى نشوف هنا 100 من ال 100 بزيرو، وهنا ال 150 عندي 50، وهنا نتيجه ال 50 اللي انا ضفتها بقت 100. بس ما تنساش ان انا لازم ارجع اخصم 50 لان في الحقيقه ما فيش وجود لل 50 دي، فلازم اعمل لها اوبزيت. طيب الجزء الاولاني دي هتتعامل معاك كانيوتي، وايه المطلوب؟ ان انا اجيب الفيوتشر. يبقى هجيبه بدلاله الايه ضرب الاف على الايه زي ما حضرتك شايفين. يبقى الفيوتشر هو عباره عن اف في اي ضرب الاف على الايه كوما 10% كوما 3 اللي هو الحاله الاولانيه، زائد الحاله الثانيه الجي اعمل له ايه؟ احوله الى ايه؟ لان في الجدول عندي معاملين. تعال نشوف الجدول. فيما يخص بالجي عندي حالتين، الحاله الاولانيه تحويله الجي الى ايه، الحاله الثانيه تحويله الجي الى بريزنت. فاحنا هنحوله لايه، وبعد ما نحوله الى ايه معدل نرجع نوديه تاني فيوتشر. هنشوف مع حضرتك. يبقى زائد الجي بدلاله الاي على الجي كوما 10 كوما 3. ليه 3؟ لان البدايه عندي نسبيا، لان السلوب بيروح عند الشانه الاولانيه، فهو يعتبر عايز احوله لانيوتي، فبضرب بقول ان الجي عايز احوله لايه بدلاله 10% والثلاثه. تمام. طب بعد ما تحوله لانيوتي هتعمل ايه؟ هترجع تحوله الى فيوتشر زي الاولاني. يبقى ده كل القوس ده هتضرب، ده بقى اصبح ايه دلوقتي بعد ما دول طاروا بقى ايه؟ لو ارجع اضربه في اف على ايه عشان الاف تجمع الايه والاف و10% و3. طب في الاخر ال 50 التحتانيه دي هعمل فيها ايه؟ هخصمها لانها بتروح بنيجاتيف فاليو بقيمتها لانها منطبقه عند النقطه ان بتساوي 3. طيب الاف على ايه؟ اكتر من واحد يبقى 1 من 10 اس 3 زي ما حضراتكم عارفين. يبقى 100 في 3 سوري اف على ايه انيوال بجيبها من الجدول اهي عند ان بتساوي 3. اف على ايه 3.31 زائد الايه على الجي 10% 3. تعالى نشوف الايه على الجي ادي 3
ودي الاي على جي 0.937، لان انت عندك مثلث عايز تخلي نفس المساحه بتاعته يونيفورم، فبالتالي بتضرب في معامل اقل من 1.937. ادي 0.937 في الجريدينت ال 50. اف على ايه؟ فيوتشر فاليو 10% 3، ادي 3. اف على ايه؟ 3.31، ادي سي 3.31. وارجع ما تنساش تخصم ناقص ال 50 اللي هي دي، يبقى 100 في 3.31 زائد 50.93، بكل الكلام ده اتضرب في بعضه. 50 في 0.937 في 3 31 ناقص ال 50. لما بتعمل simplification هيطلع الرقم 436.07 قريب. احنا استعرضنا مع حضراتكم المجموعة الأربع أجزاء من المثال 216 من كتاب بروفيسور ليلاند بلانك وأنتوني تاركين بالأنماط المختلفة، كيفية كتابة المعادلات حسب المطلوب. وزي ما ابتدينا في الأول إنه تقدر إن أنت توصل بعدة طرق مختلفة باكسبريشن، إنك ساعات ممكن تروح عندك الأنيوجي، ما عندكش هم مش كلهم انيوجي، فبتيجي عند مثلا نقطة معينة تعتبر انيوجي، النقطة دي انترميديت، فتقدر منها تروح على البريزنت وبعدين ترجع تاني لو عايز الفيوتشر تحول من بريزنت إلى فيوتشر، وهكذا. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.